العزاز، مرحبا بكم في our channel كانت تشاري رفيقه من الناس واول vlog لينا مع بعضياتنا، mais it's okay. انا ديما غنبقى نبان لكم هكا على طبيعتي، ما دايرة لا ميك اب لا شي حاجه، mais يلا فايقه، عطيت ولدي رضع، وهاد ال week غادي يكون عندي a busy week in my life، so غادي نشوف شنو غيوقع في هاد السيمانه. شوفوا دابا الكوزينه، حيت الصراحة انا غنوريكم شنو درت. فقت الصباح مع 6 الصباح، كان راجلي خدام، وجدت ليه ال lunch box، ماشي lunch box، المهم واحد الاكلة كياكلها مع العشاء. المهم حيت راجلي زري sport داكشي، plus صايبت ليه الفطور ورجعت هكا رضعت ولدي، بدلت ليه bien sûr، ورجعنا نعسنا. ودابا فقت، الماعن اللي باش صايب داكشي الصباح الا غنغسلهم. كنت الصباح عييت، ما قدرتش اصلا، كنت الليلة ما نعستش مزيان. تلاحظوا انني منفوخه، وانتم باقي كاع ما كتعرفوني مزيان، بغيت انا دابا منفوخه، عينيا مغرزين. So اجي نغسلو شي مع بعضياتنا. ودابا ساليت الماعن. الا سمعتو صوت ولدي كيف كيلعب. انا دابا خصني ال skin care ديالي، والفطور غنخليه حتى تجي صاحبتي، حيت دابا جاية عندي صاحبتي. So yeah، دابا غادي نمشي ندير skin care. ونط لي هادي وما زكيتش عليها، ونصيحة ما تقربوش هادشي، انا ما زكيتش عليها، شوف خلات لي la trace. Donc غادي نمشي ندير skin care ديالي ونغسل وجهنا وكلشي. انا صراحة غاسله وجهي، ولكن ما درت لي gel nettoyant ولا crème hydratante ولا حتى شي حاجه، that's why خصني نمشي نغسلها again. و if you wondering علاش زعما بديت في الكوزينة هي الاولى، حيت كان نقدر ندير وحده ولدي، ولكن هادشي لا، ما نقدرش ندير وحده ولدي. Donc ما حد ولدي راشقه عليه، خاصني ندير هادشي دابا، sinon غيحيح لي وما نصدق لي هذيك هذيك. Update، جات صاحبتي، كنا باركين كنهضروا، المهم راه باقي عندي، mais دابا غادي ندير هذه منها SPF ومنها crème hydratante بالزربه. المهم صراحة كان نديرها قبل، ولكن باش نوريكم ضروري خصني نبقى لابسه الحجاب ديالي. تين تين تين. The next day. صباح الخير. اكيد ما فهمتوا والو، ولكن غنشرح لكم en bref، حيت انا البارح ما صورت لكم بزاف د الحوايج. Alors البارح معي ما كانش عندي ال chargeur ديال التليفون، donc ما قدرتش نصور لكم، ولكن الاحداث اللي طراو ملي جات عندي صاحبتي، فطرنا، بقينا باكين هكا ensemble، ضاحكين ناشطين، كلشي زوين. Après صافي جا الوقت ونسيت راسي. جا الوقت باش ممكن ندير مرتبه دابا واحد ال chantier طواليه. جا الوقت باش مشيت عند الطبيبه. صافي مشيت انا ونيت انا وصاحبتي، من بعد جينا، كنا مشينا لواحد كاين تما في البلاصة فين كاينه الطبيبه، كاين تما واحد المحل ديال الشينيين، je pense نيت China، فيه جميع les produits ديال المغرب وديال تما وديال كلشي، وزوين فيه اي حاجه. خديت ما عندهم des vernis، انا غنوريهم لكم. انا مش شريتي منه، خديت هاد ال vernis ديال French، manucure French، فيه الابيض وفيه la base وفيه هاد اللون، راني درتو ولا ولدي. انا دابا راه زربانه، باقي كندوي، انا راه زربانه، خاصني نمشي نقضي واحد الغرض في la banque، après عندي خصني نشوف واحد la commande، واحد البنت دفعت ليا الفلوس باش نصيفط لها la commande، حيت صافي. المهم المعلومات انا ديما كنقولهم ما كنوريكمش. كنبيع les sacs داكشي high copy، ال portefeuille، روايح، اي حاجة high copy كنجيبها. نقدر نجيب لكم حتى sur commande الا بغيتو، يعني شي حاجة واخا ما عنديش بغيتوها، الا كان في المقدور نقدر نجيبها لكم. بالنسبة علاش ما كنحطش حتى في الانستغرام، ما كنحط حتى شي حاجه، حيت عندي دابا واحد السلعة كنخرجها، حيت صافي ديال العيد الكبير. خرجت خرجت خرجت، donc ما كلشي مغيزيرفي، donc مابقاش عندي اصلا بزاف. داكشي علاش دابا هاد البنت صيفطات ليا. دابا نوريكم شنو شحال صيفطات ليا، ما شاء الله. ولكن خدات بزاف الحوايج. قالت لي غادي تفرقهم هكا في العيد des cadeaux، حيت هي جات من برا وما جبتش لهم des cadeaux. المهم الله يهنيها بهم. انا نوريكم ال montant، كلشي داكشي. وملي غنجيب l'arrivage جديد ان شاء الله غنشارك معكم sur يوتيوب ولا في انستغرام ولا في تيك توك، المهم اي حاجه. والزيف، سمحوا لي زيف مخسر، ولكن I'm done. ديما غتلقاوني هذا ولا ديك الباج اللي صورت لكم به البارح، حيت درت صافي، اتفقنا اتفقنا. من بعد طفى التليفون، جينا من عند الطبيبه. من بعد ملي جينا كلينا، بقينا هكا كندويو، مشات صاحبتي، راجلي مازال ما جاش. علاش طفى التليفون ما شارجيتوش؟ هاي علاش طفى التليفون ما شارجيتوش؟ المهم حيت ببساطة ال chargeur ديالي خداه ليا راجلي وما جابوش، صافي هذه ببساطه. donc ملي مشات كانت الدار مرونة، كنكون صورت لكم ديك التماره، ولكن ماشي مشكل، نعاودوها نعاودوها. الدار ما كتجمعش اصلا. صافي، خديت جمعت الدار، سيقت مزيان، داكشي هو هذاك. وليت هو راه كيدوي معايا. نعم حبيبي. سيقت كلشي هو هذاك. جا راجلي تال ديك 8 العشية واقيلا، المهم شي حاجة بحال هكا في هاد الجوايه. donc صافي ما قاعد ما صورت. قال لي اش بان لك، اجي خرجي معايا غير هنايا. كون قال لي حنا خارجين بلاصة ابعد كنت غادي معايا التليفون، خلي التليفون ديالي يتشارجا. ملي خليته في الدار كيتشارجا، دابا لي هابطة غير هنايا. جينا سافرنا وتعشينا برا، عاد جينا وقلبنا على الحليب لولدي حيت كان سالا، قلبنا pharmacie de garde وجينا، وجيت عيانه هكا ويلا تكونسونطريت ونعست. so هذا هو ال update ديال اليوم. la banque غادي نمشي لدارنا، توحشت صراحة، شحال ما مشيت ليهم، مشيت عندهم. Update، درت clean girl makeup بالزربه. هذا ولدي. ال outfit بالزربه. المهم راه تقدروا تلقاو هاد ال outfit ولا حتى هاد الميك اب كامل داير في get ready with me بوحدو في الشورت، يعني تقدروا تلقاوه. انا déjà حاطه في الانستغرام. وبالزربه بالزربه خصني نمشي، تعطلت قفات. انا غادي تهلاو، تنقول لكم شنو غادي نديرو. شوف بلات، انا وصلت دابا الدار. شوف شنو لقيت. ماما شي واخده لي هديه الزيت وواخده لي هاد sponge تحيدي بيهم هكا les masques، ومصايبه واحد الزيت. ان شاء الله غنلونسيو لكم احسن la gamme باذن الله، انا وياها باذن الله. وعطاتني دابا منا حيت كنا كنسيو هذه فتره، وانا دابا مع راكم عارفين مع الحماله والولاده وداكشي كامل. دابا غنرجع نديرو، راه كيطيح كيطيح كيطيح. ان شاء الله غنوري لكم. وتشهيت وتوحشت المرقه، حيت انا في الدار انا وراجلي ما كناكلوش المرقه بزاف، ولكن هذا راه شحال يمكن شي شهرين هكاك ما كاينش مرقه. وطلبت ماما على هاد البطاطا والزيتون كديرها واعره، يا سلام. ودابا التليفون عاوتاني غيطفى. يا سلام يا سلام يا سلام. It's time باش نتغداو. Bon بنات، قبيلة كاع ما بينت لكم داكشي مزيان، mais هادو هما اللي خدات ليا ماما. غنوريكم الزيت، عطاتني منه شويه، عطاتني من هاد القرعة الزيت زوينة وفيها مقشر وفيها الزيت اللي كيطول وكيرطب وكيلون، 3 في 1 وصافي. ودابا خصني نصايب الغدا العشاء، دابا 11 الليل. If you wondering شنو هو ال dinner ديالي، المهم هذا ديالي انا، حيت راجلي بغى يدير الدجاج والروز، راكم عارفين صحاب la salle. انا غندير saucisse مع بصله ومطيشه في المقله، غنديرهم هكا في خبيز complet وصافي. هذا عشاء متكامل زوين. يا فينك جاي؟ خاص لي الفيديو، قال لي نقطع لك البصله، شلخ ليا كلشي. شوف البصله قد الوطن فيني، شوف، يلا go. صباح النور. اليوم نهار الثالث، مع الصراحة واش هذا اخر نهار غنصور لكم فيه ولا مازال غنزيد لكم شي نهار، ما عرفتش. ولكن صباح النور. انا صراحة صورت لكم فايقه من 6 الصباح، ما صورت لكم صراحة الصباح، ولكن روتين. صيفط راجلي فطور، صيفط ليه الماكلة كيدي معاه، ما داهاش بيسو غندي. المهم غنشرح لكم شي كامل. صافي، ال update ديال اليوم it's vaccination day for my baby boy. اليوم عنده vaccin وخصني نديه. دابا 8:45، من 6 وانا فايقه، جمعت شوية الدار هكا، قديت الامور، غسلت وجهي. دابا غندير معكم skin care. انا هادي ديما، المهم الا كنتو متبعيني في تيك توك ولا في انستغرام غتبان لكم كنهز هادي كندير فيها جميع ال products ديالي ديال الصباح باش نديرو هكا. يعني ديما عندي نهار طويل، ان شاء الله غادي زوين باذن الله. غنمشي لدار حماتي، غنمشي نجمع ال sac. صح، غنخليكم نجمع ال sac، خليكم تفرجوا جمع ال sac ونقول لكم شنو كنهز معايا في ال sac ديال ولدي. قلت لكم بلي دابا غنجمعوا ال sac. هنا دايرة مذكره صغيرة وقلم، وحيت vaccination day، دفتر الصحي ضروري خصني نديه. فراشه علاش كنبدل لولدي، صراحة هادي خصني نديرو الفوق حيت غادي سميتو واحد 3 حتى 4 حتى 5 couches، حيت خارجين اليوم النهار كامل. غادا كيف قلت لكم قبل، غادا عند حماتي وغادا نقضي بزاف الاغراض. غنديكم معايا ان شاء الله اليوم، ما غيكفاش باذن الله التليفون، غنصور لكم كلشي. قوي البات السخانه، لانه دابا غادي مسكين جلبه، donc غطلع ليه، يا ربي ما طلعش يسخن، mais تحت ما نديه هو وميزان الحراره. اكيد ومؤكد لبسه حوايج لتحت وشي لبسه هكا، ما كتعرفوش التحسب، يقدر يرد لك فيها، يقدر يوسخ حوايجو بطريقة اخرى، راكم عارفين، donc ضروري تلبسها ليه. لا ناس ولدي كندي مع اي بلاصه. c'est vrai هو باقي صغير mais كيعجبو، ومرة مرة كيكلمها بي كيدير تك تك تك. اكيد ومؤكد فويطه، راكم عارفين كيقدر يرد هكا، خصني فويطه ليه باش نمسح ليه. هذه حتى هي ما عندهاش علاقه، ولكن حيت دابا كنصور لكم vlog غنديها معايا، راكم عارفين غنديها معايا. غير بقى لي غير نردها، دابا غنوريكم غنعقمها، كنغسلها بالماء طيب، وغير بقى لي الحك ديال الحليب، mais حيت مازال لي واحد الغوبا غياكلها قبل ما نخرجوا، donc حتى الاخر. وقرعه الماء، هادو اساسيات. والسكات كيكون معلقاها لي في حوايجو، donc صافي، كنظن هادشي وصافي. دابا نسالي هادشي ونمشي نفطر. ودابا ملي شفتو sac ولدي، باقي ما فطرت by the way، ما حدو ناعس، خاصني ندير my skin care بين ما نشوف وجهي باش نديرو عاوتاني شوية no makeup، makeup هكا باش نصحصحو، عاد نفطر. Okay. وبالنسبة لمتتبعاتي، انا كنحماق عليكم وان شاء الله يعجبكم هاد la vidéo. يعني ما كتكذبي، عندك zéro follower، شكون هما اللي كتحماقي عليهم؟ ماشي سوقك، سوقي ماشي سوقك. غير يوليو عندي ملايين. شوفوا، انا عارفه دابا عندي zéro subscribe في my channel، ولكن حنتوها عافاكم، اش ديروا؟ واخا نوصل المليون ان شاء الله باذن الله، الا كتب لينا عمر وبقينا مع بعضياتنا نوصل مليون، ديما فيما اللي تفرج في هذا la vidéo يقول لي شحال من subscribe وصلنا، واخا ونحنتوها كنت zéro. ومن بعد ما مشات هاد المبرزيطه، اجي نديرو my skin care. اول حاجة غسلت وجهي bien sûr بال gel nettoyant ديالي، حكينا سنينات of course، هذا راه روتين. واخا انا فقت من 6 الصباح، ولكن راه يلاه درت دابا شويه، يلاه ساليت نديرها في المراية، ما ندير فيها والو. حيدو عوينات، بقيتوش كتبانو ليا. شوف شنو حاطه، بغيت نوريكم هاد التقاشير من حماتي من بعد وليتكم شريت شريت ليا ماما. هادو كنت صيفطاتهم مع راجلي، خديتهم ليا على حسب اللبسه. راه وريت لكم ديك الصفر الليمونيه، شوفوا ما كانت شافت حتى السبادري عندي في هاد الالوان، خديت ليه في الليمونيه، احمر، صفر، على حسب اللبسه. Thank you، شكرا. اول حاجة كنبداو crème hydratante. انا عندي هذه ديال CeraVe، فيه SPF وفيه سميتو، المهم عندي من زمان كنت شاريه SPF 50. مزيان مرطب ياك. انا كنشوف ال product كيعجبني انه داكشي اللي قايلين فيه هو اللي كيدير. انا ما تقوليش ليا حقا اكتشف، ما اكتشف، انا قول لي مكتوبة فيه كيرطب وكيحمي من الشمس، لقيت فيه الخدمه، السلام عليكم. Donc المهم كنصح صراحة بهذه، ديت مرة مرة كنديرها، but it's not healthy at all for your skin، حيت بعض المرات كتكون عندنا ال acné، كيكونوا عندنا des bactéries، واخا دابا غاسله وجهي ولكن كتخليها هنا. Donc مرة اخرى عشان ملي كديري كتبقاي تعدي وجهك راسك براسك. الاصدقاء والصديقات كاع ما كتبانوا ليا، my eyes doesn't work، ولكن it's okay، الحمد لله الذي ابتلانا، ان شاء الله بالشفاء. المهم كنرطبو. وقولوا لي، انا اليوم راه اخر نهار في الوطني. الله يوفقكم جميعا يا ربي. الا تفرجتوا في هذا الفيديو مرحبا بكم. عاودوا لي في les commentaires، انا بحال اختكم كبيره، قولوا لي شنو اللي جاكم صعيب، شنو اللي جاكم ساهل، شنو الحوايج اللي ما وجدوش ليهم، حيت خاصة نتوما كان عندكم، انا ما فهمتش، انا تقريبا من 2019 وحاجه كتجي من حاجه. لا عقلتو في 2019 كانوا زادوا الساعه، فكانوا الاضرابات من طرف التلاميذ حيت ولات زايدين جوج سوايع. في 2020 جات كورونا، 2020 كانت باقا كورونا، 2022 ما عقلت الصراحه، ما عرفتش من عام كندوزو جهوي ووطني في نفس العام، ما عقلتش واش 2021، ما عرفتش، 2024 اللي هي دابا، 2023 2024 اللي هي هاد العام. مساكن كانوا اضرابات بزاف، كاين اللي ضاع، كاين اللي حنا الاساتذة كيجيو الله يهديهم الجميع وما كيقريوش، فما بالك ما جاوش. المهم وكندير هاد الزيت، زيت الورد، حيت مرطب وزوين، انا كنديرو كنخلي وجهي ينشف على خاطر. المهم نكملو، قلت لكم اش درتو، عاودوا ليا. المهم بلي على الباك راه بقات من 2019. قولوا لي اش دوزتو، شنو ما دوزتوش، امتى les résultats، امتى ال rattrapage. وان شاء الله باذن الله تكونوا كاملين ناجحين، وما نتمناش لكم rattrapage، ولكن الا جاتكم راه another chance. So فكيف قلت لكم، عاودوا لي، اختكم الكبيرة انا ماشي الصغيره. عاودوا لي، قولوا لي شنو هما الطموحات ديالكم. Sinon ها هو الانستغرام ديالي وغنحط لكم حتى التيك توك ديالي، دخلوا عندي راه نجاوب كاع les messages باذن الرحمن، غنجاوبكم كاملين على les messages ديالكم كاملين. By the way نسيت ندير نياسيناميد، صراحة ما كندير crème hydratante، لا كندير هذا، كندير من وراه السيروم زيت الورد، كندير من وراه crème hydratante. It's okay، ماشي موكشي فاش خليتها اختي صغيره. ومن بعد غندير écran. ولدي فاق، نوض bien sûr، ابني عزيزي هو الاول. انا جاية وانا جيت، ignore الحجاب ديالي حيت باقي ما كنعرفش نصاوب الحجاب. هذا دابا راه عام وانا دايرة الحجاب، حيت كندير لباس شرعي، ما كنلبسش هاد الزيوفه. Donc ما بان لكم لابسه هاد الزيف وهاد الزيف بيج ولا هاد ال peignoir، عرفنا حيت في الدار ما فيه يبقى يلبس ويتقاد لكم. صافي دابا حنا غنوليو عائله، we are family. So صافي ولفوني بلا ميك اب، ولفوني مبهدله، ولفوني زوينه، ولفوني you know. المهم فاش خليناها؟ خلينا فهادي، غندير écran. انا كندير هادي ديال بيافين، زوينة صح، كانت ماما شات جوج. المهم ماما الله يخليها لي والله يخليكم جميع الامهات. ماما مسكينه اللي شاتها لنفسها، كتشري ليا بحالها كيف ما كنا في الدار، واخا تزوجت باقا كدير نفس الحاجه، وبعد ما شي حاجة ما تشريش راسها. فهذه كانت شريت منها جوج وعطاتني وحده، قالت لي كاينه زوينه، بصراحة زوينة وافقاتني. يعني حنا البشرة ديالنا انا وياها مختلفين، ماشي بحال بحال، mais زوينة كدير خدمتها، نبينا عليه السلام. المهم انا دابا كنحاول نزرب حيت ولدي بدا كيعطيني قرون استشعار ديال انه غادي يفيق. فاش خصو يفيق خاصني نرضعو، حيت الغرفة ديالو مع 9، دابا تبقى العصر، الغرفة ديالو مع 9، يعني وقت الماكلة ديالو. Plus عنده خاصني نمشي عنده، خاصني نلبسو ونمسح ليه. دابا البارح كنت بغيت ندوش ليه، انا خوافه ما كنبغيش ندوش ليه باش نخرج، donc كنبغي ندوش ليه بالليل. والبارح ما كيعومو معايا راجلي، ما جاش راجلي بكري، جات 11 وغير طيبت العشاء، صورت لكم طيبت العشاء داكشي كامل، وولدي نعس. Bien sûr جاتني حشومه نفيقو، غنفيقو خاسر، خليته. Donc غنمسح ليه بالحليب اليوم باذن الله، ونبدل ليه حوايج زوينين، نلبسو ليه بارفان وصافي، باش يبقى لي هكا دغيا غير نلبس، حيت ما يمكنش نلبس وابني عزيزي باقا ما لبستوش، حيت كتعرقي، كتوسخي، كتجرتلي. الحمد لله ديك التسطيه ديالهم حلوه، والله يرزق كل مشتاق، والله يرزقكم الذرية الصالحة باذن الله. سواء كنتي بنوته باقي كتقراي، شوفي قراي، ديري الطموحات ديالك، كملي داكشي اللي بغيتي ديري، وباذن الله تكوني اسره. ومن بعد ندويو في النصائح كاملين باذن الله. انا راه ماشي انسانه ديال كوني indépendante باش ماما دار crème hydratante لليد، حيت يدي ولاو حالتهم. الا كنتو كتلاحظوا انا راه ما كنحشمش، كنقول لكم كلشي، I'm real. عندي هادو اللعيبات، هاد المفاصل غماقوا، والسبب عدم الترطيب، ما كاين حتى شي سبب اخر. يبقى يكذبوا عليكم ما كديرش produit فلاني، produit فلاني. كاين des produits كيعاونوا، ولكن الترطيب. هذه كنت خديتها ب 15 درهم 14 درهم مادونا من المرجان. ما عليا نكمل. قلت لكم انا ما نقولش لكم كوني indépendante وما تزوجيش وما تكونيش اسره ونيري، لا، كوني اسره وديري طموحات. شوفي المهم هو تختاري الشخص الصحيح، صافي، هذا هو السر، ما كاين حتى شي سر اخر. اختاري الشخص الصحيح، راه تقدري تقراي وتخدمي وديري كلشي دقه واحده، ماشي تنسالي هذه باش ندير هذه. المهم هذه نصيحة en bref باش تاخديها، mais صافي، ما علينا، في الجوع، خصني ناكل. وانا نوريكم، انا جاي نوريكم شنو غنفطر ونمشي نفطر. ركبوا عوينات. دابا باش كيشوف، شوفي بحال هكا، it's okay. المهم ما بين شعري ما بين حتى شي حاجه، الحمد لله. غادي نجي ناش انا مالي ما تاش. انا شوفوا، غادي نوكل وليدي وغادي نمسح ليه ونغسل ليه. It's time. If you're wondering my look، انا كي جيت، I love it. غتعرفوا بلي راه لبست اللبسه اليوم وغدا دايرة حوايج، ماشي كلشي خصهم يتبدلوا يوميا، mais حيت هاد اللبسه نوعا ما باقا جديده، شنو مع باقا جديدة وما شافنيش بها الانس والجن، so خاص كلشي يشوف بها. So yeah، تهلاو. تعطلت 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 تعطلت، قفرت. كتسمعوا بقانون جهد المهدور طرا ليا. شوفوا البنات، غتشوفوني عرقانه، عرفتي كنحس بالخيوط ديال العرق. شوفوا اني الماء جيت اليوم الاربعاء، لبست بها في باش نجي بالليل، حيت اصلا ما عطاني rendez-vous اليوم، mais قال كاين اضراب. عرفت واحد اختي اخرى، I'm mad now، but it's okay. الحمد لله، الحمد لله. ما عرفنا ديال شحال دات علينا. Sinon هذا هو القانون جهد المهدور، كدير شي حاجة وما كتكون حتى شي نتيجه. الحمد لله، خير لولدي وخير ليا حتى انايا. Donc دابا غادي نطلع لدار حماتي نرتاح وصافي. Update، دابا صافي خارجين من عند حماتي وخرج معنا حتى حماتي. غادي نمشيو هكا المعام préparation ديال العيد. غندير لكم فيديو اخر على préparation ديال العيد ان شاء الله، وصافي. غنقدروا ناخذوا عطريه، واقيلا لا. المهم غناخذوا داكشي وغنصور لكم شي شويه، sinon غندير لكم فيديو جديد. عطيني جرب. Hi، كل ما نجي لكم بلون. المهم راه في الدار كندير اي حاجه. Alors اليوم قلت لكم، صورت لكم كاع داكشي. مشيت دار حماتي، après مشينا للاواني شعيب، راكم كتعرفوه، راه مشهور، عنده بزاف الفروع. مشينا حنايا عنده، خدينا بزاف الحوايج. المهم انا غنوريكم منهم مقتطفات، لانه صراحة هادشي ما غنشاركو معكم حتى ال épisode الجاي، ماشي épisode ولكن حتى الفيديو الجاي، غتكون préparation ديال العيد. So تسناو، غتكون préparation ان شاء الله glow up، وغادي يكون فيها الشي كامل. ولكن التسريبات، خديت هادي، خديت هادو، وبزاف د الحوايج خديتهم، ان شاء الله غنشاركهم معكم في الفيديو الجاي. وهنا بدات اعمال الشاقه، خليكم معايا. المهم هاد القنت حتى غندير ليه شي حل، غنحيد داكشي. ولكن المهم حيدنا كاع المواعن، حيدنا كاع داك التخربيق، كما تشكرها، خصني نشرب داكشي اللي وصلنا، كلشي all clean. جففت الارض، جففنا مزيان، طرفنا. هي المهم هنا غيبان لكم، هنا غير حاطه PC، هاد ال sac غندي كاميرا، هذه دابا كنت كنفيلمي لكم بها، فوطا، وهاد التريكو كيخلي راجلي مشهور هنايا. Donc كاين و maybe دابا غنتعشاو وصافي. لا لا، ماشي صافي، خاصني نعاوم ولدي وندير my skin care ونتعشى، وديك الساعة صافي. السلام، كيف بديت معكم فيديو ماشي هو كيف كملت معكم. دابا راه شحال تقريبا؟ دابا وقع 12:30. I'm done. من الصباح وانا فايقه، ومن الصباح وانا نجري عليك. جيت يا راسي الصراحة خديت me time، ودابا خصني ندير my skin care. حتى ولدي قلت لكم غنعومو، صراحة هو نعس، ماشي قستيري ولا شي حاجه، غير هو نعس. حشومة مسكين فايقو مع الليل وهو مرتاح. صافي خليته، قلت صافي خليته غدا الصباح. وهكا غدا نيت ما عنديش بزاف د الحوايج، الحمد لله. قضيت اليوم، الحمد لله، الحمد لله، بزاف د الحوايج وصافي. دابا غنديرو skin care. شوفوا، واخا غسلت وجهي ومسحتو، شوفوا والغلط اللي درت قبيله. صراحة ملي جيت نعست واحد النعسه، راه ما فقتش ديك 10. كنت باغا نصور لكم بزاف د الحوايج ولكن عييت vraiment vraiment، عييت وتعبت واحد التعب ما يمكنش. انا دابا حاسه برجلي كيزدحوا دابا، ولكن زعما واخا عيانه ما تقدر داكشي كامل نديرها. ولا راكم شفتوا، خدينا هكا some sushi. صح ما غندير حتى شي حاجة اخرى. عندي هذا كنعطوه ليا شحال هادي وخدمت بيه زوين، باقا خدامه بيه، فيه بزاف. والله ما قريتش علاش كيصلح، ولكن باش خلاتها راويه، الدواء ديما مزيان، الدواء ديما مزيان. ما عرفناش علاش كيصلح ولكن اي حاجة مزيانه. جربتها، نفعتني، بانت لي انه ما كيخليش ليا الحبوب وكيدرك شوية les cicatrices. donc المهم راه سالي باقا هادي اخر لعيبة قوست، ولكن it's okay. كيخلي هكا الوجه مرطب الصراحه. شوية في موت الناس، في موت الناس. وبهكا غادي يكون سالا our video. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله هاد السيمانة باذن الله. الا كتاب غنديرو préparation لعيد، عيد الاضحى. كل عام وانتم بخير. وبهكا يكون سالا الفيديو ديالنا. الحمد لله دازو هاد 3 jours اللي productive for me، لان داكشي كامل كنت باغا نديرو. صورت معكم مقتطفات، ما صورتش معكم bien sûr كلشي، كان ديما كيطفى التليفون بدا يوافق في يوتيوب. الحمد لله خديت بزاف د الحوايج. الى عجبكم la vidéo ديروا لي like، ديروا لي subscribe، commentaire، why not، قولوا لي اي حاجه، شنو عجبكم، شنو ما عجبكمش، شي تعليقات هكا نصحوني بالجديد، شنو خصني ندير، شنو خصني نحيد، شنو ما خصني لا. sinon دخلوا عندي الانستغرام او التيك توك او بجوج، حيت كل حاجة كنحط فيها بوحدها. ودووا معايا في الخاص، راه غنجاوبكم bien sûr، ونبقاو هكا نتحدثوا في الانستغرام وكلشي. صافي، نتلاقاو في فيديو جديد. bye bye كرازات.